اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صاحب التاج والمعراج والمناق والآلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مطلوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم سيد العرب والعجم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس ضحى بدر دجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم عليه وسلم صلى الله عليه وسلم والله عزيم وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج وكاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين صباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين
المساكين سيد الصفين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين وصاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين بالكاسم محمد أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم